فوكس. رجعنا لكم في فوكس ومازلنا متواصلين معاكم. الوغ توني روبوت نحكيو على لا جورني ناسيونال تونيزيان دو لا روبوتيك في الدوره 17 ليها. دونك كنا حكينا عليها في الاسابيع الفارطه واليوم نرجعوا بجديد. دونك معايا ضيوفي سلمى مباركي ممبر دو ليكيب ميديا في ليكيب توني روبوت. اهلا بك سلمى. مرحبا. عسلامة ندى بكار ممبر دو ليكيب اورغانيزاسيون. اهلا ندى. عسلامة. مرحبا. فينالمون حسام الغربي ممبر دو ليكيب ميديا حاضرين معايا. مرحبا بكم. Alors, une équipe pleine d'énergie, pleine d'enthousiasme. الدورة 17 توني روبوت. دونك باش تحافظوا على des axes, les axes classiques اللي استانسنا بهم, les challenges, les expos, le robot, توني روبوت كاب وغيره. ولكن فما جديد. خليني نبدا معك انت سلمى. ناخذوا فكرة بعجالة على لا جورني ناسيونال دو لا روبوتيك. دونك في الدورة 17 هذيا باش مستنسين وشنو التقاليد نتاع لا جورني هذه. تفضل. Donc, SNE TuniRobots 17, c'est la 8e édition de la Journée nationale tunisienne de la robotique. Je t'amène le 23 avril 2017 في l'INSAD. Les axes classiques, donc un petit rappel, c'est le robot. Le robot SNE, c'est le thème au Moon Village. Le robot AVEA, c'est une compétition organisée en partenariat avec l'ATR, l'Association tunisienne de la robotique. Les trois finalistes, les trois gagnants, la compétition le jour J. Le 23, le 23, la compétition. D'accord. Donc, les trois équipes. باش يمشيو لفرنسا باش يعني للفينال نتاع لو روبوت. دونك نحن عندنا العاده انه برشا من توني روبوتس يطلعوا ويعيشوا الاكسبيريونس هذا. وي سي سا. تو افي. دونك فما لاكس هذا اللي هو مهم برشا واللي برشا عباد تتسابق خلينا نقولوا تخدم في خدمه مهوله. دونك فما ناس ما ترقدش. دونك سي الا في tout au long de la compétition. مي فما دي زاكس اخرين اللي هما مهمين. دونك دو بتي جون اج خلينا نقولوا اللي فيز 17 à 17 ans معناتها لي توني روبوتس كاب لي تشالنج 24 اور. دونك كنت تحب نعطيك لمحه صغيره على كل واحد فيهم. دونك توني روبوتس كاب تيم تاعو سرفايفل dans un cadre forestier معناتها les robots vont faire la chasse des oiseaux, vont chercher des trésors, يعني حاجات من النوع هذاك. توني روبوتس جونيور de 7 à 17 ans معناها صغيرات اللي من 7 à 17 سنه معناها في المكتب في الكوليج في الليسي. دونك فما ان كونكور تيم تاعو بوكيمون انسبيري من جو بوكيمون جو اللي خذت سوكسي كبير. دونك فما ان تشالنج زاده في الجونيور اسمه تشالنج 4 اور. نعطيو الكاي تشارج للصغيرات دون ان ديلي دو 4 اور. il se débrouille معناتها ويصنعوا لنا ان روبو. دونك الحاجه جديده زاده في جونيور اللي فما des expositions, des projets حاضرين réalisés par les enfants. يجيو يعملوا لهم اكسبوزيسيون معناتها ويعرفونا بخدمتهم. واضح. سوبر. دونك هذايا اللي مستنسين به اللي نشوفوه كل عام. لكن السنه فما حاجه جديده. دونك فما ان تشالنج جديد. كان تعطينا عليه فكره سلمى والا حسام؟ نوفوتي السنه الجديده هي الجادجيت تشالنج. التيم نتاعو اغنايت ماي لايف. التشالنج هذا معناه فوكاسيون هيومان وانتربرونيريال زوز. هو معناه كونسو بارت توني روبوتس. معناه البارتنير نتاعنا السنه ليو كلوب تونس كوراليس. داكور. لي زيكيب بارتيسيبون معناه في التشالنج هذا باش يعملوا بريباراسيون تاع بروجي كي معناها البوت نتاعو ايدي لي موال فويون واللي عندهم بروبليم معناها في الهانديكاب فيزوال et présenté devant un jury. التشالنج هذا باش يصير لو 8 افريل في الانسات. ماهوش توني روبوتس لو 23. داكور. التشالنج هذا باش يصير معناها لو 8 افريل. وال معناها البري نتاعو معناها التشالنج هذا التكنولوجي معناها غانيونت باش يصير انكوباسيون par un incubateur. معناها معناها ليكيب غانيونت باش تعمل كرياسيون تاع البروبر انتربريز. فوالا الفكره باش تولي مشروع. هذاك لاسبي انتربرونيريال نتاع. وفما ديجا معناها اكور
de principe معناها l'incubateur sera dévoilé معناها في الباج فيسبوك. مانيفيك. دونك هذايا التشالنج هذايا داخل في الاكس اللي حكينا عليه لوتر فوا سلمى، اللي هو الاكس هومانيتير نتاع توني روبوتس السنه. هو حاجه جديده على توني روبوتس. فوالا tout à fait. Donc نحن avec l'invasion des robots, il y a des robots partout. فما برشا عباد يقول لك voilà, le robot va prendre la place de l'humain. توا le robot va être notre prochain ennemi dans des décennies ولا des centaines d'années, on sait pas. Mais نحن هنايا نحاولوا ديما نرجعوا cette technologie au service de l'humain. عندك فكره كنت حبيت تعرج عليها سلمى؟ تفضل. Oui, c'est ça. حبيت نكمل نحكي على les axes classiques. عندنا challenge 24 heures, donc نفس الكونسيبت نتاع challenge 4 heures نتاع junior. Donc نعطيو le cahier de charge les participants. Ils vont concevoir un robot dans un délai de 24 heures. فما la partie exposition زاده. الchallenge هذا باش يبدا le 22 avril. قبل جيم وانزا من توني روبوت. D'accord. Donc les 24 heures هذوكم. باش يقعد 24 heures ويوفا معناها prendra fin مغدوي كمان اللي هو le 23 avril اللي هو le jour J. واضح. فما la partie des expositions. معناها des projets حاضرين يجيبوهم des industriels, des participants, des étudiants. معناها برشا انواع نتاع عباد سو لو تيم كوميونيتي سيرفيس، كل حاجه نافعه للهيومانيتي. واضح. انا باش نمشي معك انت ندى. نعرفوا انه توني روبوت تصير في الانسات، ولكن لي زونيفرسيتي اللي ينشطوا في التكنولوجي يكونوا موجودين. دونك السنه كيما العاده لي زيكول دانجينيور باش يكونوا موجودين في لي كومبيتيسيون، باش يكونوا حاضرين. زاد شنو الشو نستناو؟ خاطر برشا عباد يبداو يستناو في الشو نتاع لا جورني ناسيونال دو لا روبوتيك. Alors, comme le Gadget Challenge Ignite My Life, c'est une innovation. Donc, on s'attend à ce que plus de gens participent, plus si ça les intéresse. C'est à vocation humanitaire. Donc, normalement, ça intéresse plus de gens. Tout à fait. On a le Léo Club en partenariat. Donc, déjà, ça peut intéresser les Léo, etc. Sinon, cette année, qui malade, Tuni Robots, ça intéresse de nombreuses universités, Fitounes, etc. côté show qu'il a فما في l'auditorium فما un show artistique كما تعرف c'est une journée scientifique هي اما elle est basée sur un mariage entre le scientifique et l'artistique. donc بتلقى bien sûr برشا دي بوز artistiques باهين كما عملناو ديجا Donc voilà, في الجورني هذيا mis à part l'expo ou les compétitions وغيره نراو انه donc le show خلينا نقولوا باش يكون فما les compétitions donc sur scène هكا entre les robots ومن بعد باش يكونوا فما des pauses artistiques. اي فما هو ديما جينيرالمون معناها اللونسمون تاع توني روبوت تبدا بوز ارتستيك. فما زاد كور ميتراج كل عام يصير. داكور. يتعمل معنا على جورني كامله كل مره بارتي. فما دي بوز ارتستيك اخرين بيان سور. دونك جادجت تشالنج اغنايت ماي لايف هذا هو جديد السنه ماشيين في الاكس هومانيتير. دونك ونحكيو زاده ما عادش على جوست افكار يوفيو نهار الشو، ولينا نحكيو على دي زيدي نحبهم يخرجوا، نحبوا دي ستارت اب يخرجوا منهم، نحبوا دي غروس بواط علاش ليه نهار اخر يكونوا موجودين. دونك توني روبوتس elle met le point sur ça خلينا نقولوا في ليديسيون هذه في la 8e édition. Oui, هذيك الحاجه جديده. دونك ولا عندنا اسبي انتربرونوريال، اسبي هومانيتير، حاجه اللي هي فريمون جديده على الاخر. بالعكس هذايا طلعت اكثر هي في توني روبوتس. دونك واضح السنه اذا كان باش يكون فما انكوباتور بارابور ا سو تشالنج لا في ليديسيون الاخرين الجايين ان شاء الله. لي اسبيراسيون نتاعكم شنو؟ اسكو تحبوا تلوجوا بوتيتر على دي سبونسور دي غروس بوات كو سوا من تونس والا من برا، تولي اون كومبيتيسيون على ليشيل انترناسيونال؟ علاش ليه ماذا بينا اكثر انتري بسو جونر دو تشالنج. علاش ليه معناها مرحبا لي زيدي نتاع لي ميديا معناها ماذا بينا سورتو معناها التوفيرتور معناها الميدياتيك لازم تكون حاضره. حاجه جديده سورتو على الحاجات جدد وكل هذيك الحاجه اللي معناها السوفي معناها نوصلوا لي زيدي اللي جبناهم معناها في ليديسيون اللي هذه والليديسيون الجايين ان شاء الله. دوك نادي كانت تفكرني لا دات سي لو 23 افريل كيف هكا؟ لو 8 افريل باش تصير ليكسبوزيسيون تاع لي بروجي يتبعين لو جادجت تشالنج وباش يختاروا لو غانيون. و لو 23 افريل باش يعاودوا يعملوا مع ليكسبوزيسيون مع لي اكسبو في لا جورني نتاع توني روبوتس. دونك سي اون جورني اوفيرت سالما الناس الكل تنجم تحضر. وي لو 18 février معناتها فما اون انفو سيشن
tous ceux qui sont intéressés par le gadget challenge باش نفصلوا فيه اكثر الاكس هذا خاطر جديد معناها باش تصير une info session من بعد باش يصير sélection du projet كما قالت ندى gagnant le 8 avril ومن بعد le projet gagnant هذايا sera exposé le 23 avril jour J معناها نتاع توني روبوتس ومرحبا بتو واضح جدا. دونك نفكروا سيت انترنت نتاعكم سي tunirobots.org هكايا نلقاو لي انفورماسيون كل فما زاد في الباج فيسبوك توني روبوتس. واضح جدا. شكرا لكم شكرا على الحضور. très très bon courage pour la compétition. merci سلمى مباركي ندى بكار وحسام الغربي كنتوا حاضرين معنا من ليكيب توني روبوتس.